نعم. سؤال حول المتاحف سؤال مهم. الوزارة تقدم سنويا دعما للمتاحف الوطنية بشكل سنوي، وتعمد خلال الأسبوع المقبل إلى استصدار ما يعرف بالمرسوم الخاص بتنظيم المتاحف الوطنية. وهذا المرسوم يحمل العديد من الإضافات الجديدة. أولا سيسمح بالمزيد من الترخيص لعدد من المتاحف، ولكن سيعمد إلى ترفيع المعيارية أيضا في عملية تصنيف المتاحف، ويستحدث أيضا ميزة تسمى ميزة متحف موريتانيا، تمنح للمتحف الذي يتوفر على الإجراءات الكافية لعملية نشر المعارف المتحفية والحفاظ على التراث. ولذلك خلال أسبوع أو أسبوعين سيتم إصدار هذا المرسوم، ولنا تنسيق متواصل مع شبكة المتاحف الخاصة من خلال تشكيل لجنة مشتركة برئاسة مديري المكتب الوطني للمتاحف. يتم التنسيق بين كل هذه المتاحف، ولدينا في الوزارة خطة طموحة أيضا كما تعرفون، وهي ضمن برنامج الحكومة من أجل تعميم المتاحف الوطنية في عواصم الولايات. بدأنا هذه السنة ب3 متاحف: متحف في كيهيدي، ومتحف في شنقيط، ومتحف في العيون، وستتواصل في كل سنة من أجل تعميمها إلى أن نصل في كل لحظة إلى أن لدينا متحف في كل عاصمة وكل مغان أثرية كما يقال. لذلك يجري الآن خلال هذه السنة أيضا بناء المتاحف في القرية التراثية بودان، ولكن كذلك بناء التراث الأثري أو المعلمة الأثرية على ضريح أبو بكر بن عامر الفاتح المجاهد في مقسم بن عامر. وهذا كله يدخل في إطار تثمين تراثنا الوطني والاهتمام والاحتفاء به. كذلك الشأن بالنسبة لإعادة البحث الأركيولوجي في أزوقي بعد قطيعة من 50 سنة تقريبا من هذا البحث، ومؤخرا كما تلاحظون في باكا أيضا في الشرق الموريتاني في الحوض الشرقي أيضا تم إيفاد بعثة أيضا من الخبراء الأثريين الموريتانيين من أجل دراسة موقع التنقيب هذا، وما إذا كان معرفة ما إذا كان يتنزل ضمن الآثار التي يتعين حفظها وترقيتها وتصنيفها.